السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne تاعي Les Délices de سهام. لمحبي الباذنجان هذه الوصفة ليكم. على بالكم بلي الباذنجان مع la viande hachée يتحابوا من بكري. Donc la recette نتاع اليوم هايلة، سهلة وبزاف خفيفه. ارواحوا معايا تبعوا الخطوات وتبعوا المقادير، وما تنساوش ديروا abonner وتاكتيفيو la cloche هذيك باش يوصلكم جديد نتاع Les Délices de سهام اذا تحبوا bien sûr، هذا فضلا وليس امرا. هيا les amis نبداو، انا نهضر بزاف donc ما je casse pas la tête. هيا بسم الله، اصبروا تبدا هذه الفيديو. Alors نجيبو الباذنجان تاعنا، نغسلوه مليح ونكوبيه هكا en longueur، بالطول. لازم يكونوا شوية ماشي رقاق بزاف، هكا هما يشدوا رواحهم شويه. Donc نكوبيوهم هكا مليح ومن بعد نجيبو un plat. قبل ما نجيبو ال plat هنا نحضروا une marinade. درت زيت زيتون، ضفت له ملعقة صغيرة نتاع السكر ولا على حسب la quantité اللي درتوها، ملعقة صغيرة نتاع فلفل كحل وشوية فلفل عكري. هنا نميلونجي كلش هكا. هنا الباذنجان حطيته فوق ال plat ودرت papier cuisson من التحت. شعلت le four نتاعي على 180 درجه، toujours من الفوق ومن التحت. دهنتهم مليح هكا في زوج جهات، ومن بعد حطيتهم في ال four حتى يطيبوا، ça dépend حتى يطيبوا. هنا في شوية نتاع الزيت نروحو نبريباريو la farce هذيك اللي نديروها في الباذنجان. درت البصل كوبيتها هكا petits morceaux، قليتها شويه، حطيت الفلفل احمر. اذا تحبوا تخلطوا ما بين الاحمر والاخضر والاصفر، و même اذا عندكم بنفسجي حطوا ماشي مشكل. هنا درت le ثوم وهنا خليتهم شوية ودرت la viande hachée على حسب la quantité اللي تحبوا ديروها، ça dépend. ومن بعد كي تقلات لي شوية هذيك la viande hachée زدت لها la tomate، رحيتها وزدت ملح، فلفل كحل وشوية بابريكا ولا فلفل عكري وشوية معدنوس. وهنا مرقت بالماء السخون فيه شوية نتاع concentré de tomate، طماطم مصبره. Donc خليتهم هنا يطيبوا حتى يطيب لي هذاك اللحم. في ال plat هنا جبت بريباريت sauce tomate عادي ب la tomate، الزيت، ملح، فلفل كحل وشوية فلفل عكري ونخليوهم يغليو. Donc حطيت la sauce tomate من التحت. هنا نجيبو الباذنجان bien sûr، نحطو la viande hachée من الفوق وحده وحده، نفرسيهم وحده وحده. وهنا نشكلو طبقات. Donc هنا عندي باذنجان، viande hachée، لحم مرحي، ونزيدو الجبن فروماج ونزيدو الباذنجان من الفوق، ainsi de suite. اذا تحبي ديري étage ديري étage، حبيبتي ديري bâtiment ديري bâtiment. انا درت برك 3. Donc voilà كيما راكي تشوفي ولا تشوف ما على بالناش. Donc نحطو la viande hachée aussi، ainsi de suite. وهنا نخلصو ب la viande hachée، la couche، la dernière couche الاخيره، الطبقة الاخيرة لازم تكون ب la viande hachée وال fromage. انا هنايا درت la mozzarella râpée. Voilà نحطها في le four. شوفوا les amis، 10 minutes juste، ها كلشي طايب، juste تقراتينا هكا شويه. شعلته من الفوق ومن التحت، شوفوا النتيجة ولا اروع. تقدروا par exemple هنايا ديكوريوه بشوية معدنوس ولا les tomates cerises كيما تحبوا. هايلة، تقدموها مع شوية تاع الروز، la salade، هايلة هايلة هايله. ان شاء الله عجبتكم la recette. اذا عجبتكم كتبوا لي في les commentaires bien sûr باش تفرحوني انايا ثاني، وما تنساوش بارطاجيو مع اصحابكم، ديروا abonner باش يوصلكم الجديد. الى حلقة واحدة اخرى، الى recette واحدة اخرى، والى وصفه واحدة اخرى. ان شاء الله نلقاكم بخير على خير، وان شاء الله تعجبكم كاع الوصفات نتاع Les Délices de سهام. تهلاو في رواحكم، ان شاء الله ربي يتهلا فينا. ايا à la prochaine.